هنطلع عليه الفاصل، وهو 57 والأزمة اللي بتمر بيها، وكل الناس الحقيقة بتنتفض قوي لأي حاجة خاصة بالأطفال، وناس كتير اتبرعت، وكنا بنقول دايما اتبرع ولو بجنيه، الجنيه مش هيفرق معاك بس يفرق معاهم. اللي لفت نظري بقى في الموضوع ده كله واحنا عمالين نتكلم ونقول تبرعوا ان الناس سابت كل الحكاية دي ومسكت في محمد صلاح. هو محمد صلاح اتبرع ولا لسه؟ طب اتبرع بكام مليون؟ ده شكله ما اتبرعش، شكله عامل نفسه مش واخد باله، انت مالك؟ ما تسيبوا الراجل في حاله، اتبرع ولا ما اتبرع انت مالك؟ حاجه بينه وبين ربنا. وانت لما نيجي نحرجه بالطريقه دي ونقول محمد صلاح وفلان واتبرع وما اتبرعش، ويجي الراجل يتبرع عشان شكله قدامنا، انت كده يعني هو خد الثواب صح؟ ما تسيبه في حاله، ما تتبرع انت بالجنيه اللي معاك، اتبرع بالخمسة جنيه اللي معاك، انت مالك؟ ولا انت عشان عارف مرتبه كام فباصص له فيه عايز تاخد منه؟ ليه ما بنقولش على كل المشاهير اللي في العالم ما تبرعوش؟ ليه ما بنمسكش في الفنانين اللي اجورهم كبيره برضه؟ هو محمد صلاح مزعلنا قوي، عيب يعني مستكترين عليه يكبر وينجح، اي حاجه نحشره فيها. هو محمد صلاح ما هناش فلان ليه؟ هو محمد صلاح ما تبرعش ليه؟ هو محمد صلاح مش عارفه عمل ايه؟ ما تسيبوا الراجل في حاله، اتبرع انت، مالكش فيه. كل واحد حر، يمكن اتبرع ومش عايز يقول، هو حر برضه. وبعدين تحددوا له الرقم ليه؟ يعني ايه اتبرع بكام مليون؟ يمكن هيتبرع ب1000 جنيه، انت تعرف اللي عنده، تعرف التزاماته. احنا ليه بنجلد الراجل ده كده طول الوقت؟ ليه طول الوقت حاطين عليه امال وطموحات زياده قوي؟ ده بني ادم شاب عنده 30 سنه لسه، يعني لسه صغير. سيبوه بقى، سيبوه يشوف حياته وينجح ويرفع اسم مصر، ما تشغلوهوش بتفاصيل كتير. يمكن هو ما يكونش سمع عن الموضوع او سمع، او يمكن هو بيتبرع. على فكرة ساعات انت ممكن تكون بتطلع فلوس لربنا في طريقة ما، يعني الزكاة بتاعتك في طريق معين، ويجي حد تاني يطلب منك ما تقدرش تديله لانك ما معكش اكتر من كده، يفتكرك ما بتديش، بس انت بتدي لناس معينة في حتة معينة، انت هم متعودين ياخدوا منك، فخلاص انت مطلع دول لدول، مفيش زيادة تديها لحد تاني. سيبوه في حاله، انت عايز تتبرع اتبرع، وانا عارفه ان الموضوع ده هينجح. ودايما الحاجات اللي بيبقى فيها المواطنين تتشابك مع بعض ويحطوا ايدهم في ايد بعض عشان يتبرعوا، عشان ينقذوا طفل او ينقذوا مؤسسه، دايما بتنجح اكتر من اي لما مؤسسه تكون راعيه للموضوع او تاخد الموضوع بشكل ترعاه وتقول احنا هنلمله. صدقوني احنا كمصريين لما نشوف اطفال الضمور العضلي اتلم لهم الملايين دي ازاي، هنلاقي بال5 جنيه بتاعتي وال3 جنيه بتاعتك وال2 جنيه والجنيه والنص جنيه وال100 جنيه، هي اتلمت بالطريقه دي. هي ما بتتلمش الا كده، كلنا نساعد، الدنيا صعبه. ويمكن ده اكتر كشف لنا انه الناس اللي كانت بتتبرع ل 57 هي كانت الناس البسيطه، مش اللي معاهم فلوس. الناس اللي شبه حالاتنا دول كده هم دول اللي كانوا مقومين المستشفى دي، لما الدنيا صعبت عليهم وغليت شويه فمش قادرين يدوا، او يمكن نسيوا، او قالوا طب نخليها دي ستيب تانية. لو سمحتوا دي حاجه بيننا وبين ربنا، حاجه سريه. لما بنقول انا هتبرع وهنزل صوره التبرع، فاحنا بننزلها عشان نحفزكم، نقول انا اتبرعت فيلا اتبرعوا زيي، انا عملت خير اعملوا زيي. ولكن الراجل ده محمد صلاح مش ملزم بحاجه، ومحدش يلزمه بحاجه. هو مش رئيس دوله، هو مش رئيس